ثنائيات القطب كنقسموهم بالاضافه للفئه الاولى كنقسموا ثنائيات القطب لواحد فئه اخرى كنتكلموا على ديبول بولاريزي ثنائي قطب مستقطب، يعني ديبول نون بولاريزي او ثنائي قطب غير مستقطب. دونك نقولوا ان ديبول بولاريزي يعني ديبول نون بولاريزي. الفرق اللي كاين ما بين ان ديبول بولاريزي يعني ديبول نون بولاريزي او ثنائي قطب مستقطب وثنائي قطب غير مستقطب هو فرق بسيط جدا. نعطيكم مثال، هذه سي اون بيل الكتريك، عمود كهربائي عنده قطبين كيف ما كنقولوا، عنده قطب موجب وقطب سالب. الا انا خديت هاد لابيل هذه وقلبتها دون ان سيركو الكتريك، يعني عوض ما نستعمل عوض القطب الموجب درت انا السالب، عوض القطب السالب درت انا القطب الموجب، واش هاد الكومبوزون هذا غيبقى عنده نفس التصرف كيف ما في الحاله الاولى؟ بطبيعه الحال لا. اذا هاد لابيل الكتريك كتسمى ان ديبول بولاريزي، يعني لي بورن ديالو عندهم واحد الاهميه، يعني لا بورن بوزيتيف هي لا بورن بوزيتيف ولا بورن نيجاتيف هي لا بورن نيجاتيف. الا قلبتيهم راه غيولي عندك فونكسيونمون اخر، فونكسيونمون جديد. نعطيكم مثال اخر، هذا ان كوندونساتور شيميك اللي يلاه تكلمنا عليه، الكونستركتور ديالو ولا الصانع ديالو دار ليا واحد لابوند هنايا وكاتب فيها ناقص موا، بمعنى بغا يقول لي راه هذا هو القطب السالب، يعني لابور الاخرى راه هي القطب الموجب. الا خديت انا هاد الكوندونساتور هذا ودرتو في واحد السيركوي وعوض ما نطبق طونسيون نيجاتيف هنايا درت انا طونسيون بوزيتيف، بطبيعه الحال هاد الكوندونساتور هذا ما غاديش يتصرف بالحاله الطبيعيه ديالو اللي مصنوع على قبلها. اذا في هذه الحاله كنقولوا ان الكوندونساتور شيميك هو ثنائي قطب مستقطب ان ديبول بولاريزي، بمعنى لي بورن ديالو عندهم واحد الاهميه وخاصني نحترمها. كاتب لي هو لا بورن بوزيتيف هنايا وهذه هي لا بورن نيجاتيف، دونك هنا في لا بورن نيجاتيف خاصني ندير لا ماس 0 فولت، هنا مثلا ندير لا طونسيون ديالي. نعطيكم ان اوتر كومبوزون بالنسبه لي كومبوزون بولاريزي، بقى عندي حتى شي واحد هنايا. نعطيكم ان كوندونساتور، دائما نبقاو مع الكوندونساتور. هذا كوندونساتور سيراميك كيختلف على الكوندونساتور شيميك اللي وريتكم دابا. هذا الكونستركتور ولا الصانع ديالو ما دار ليا لا قطب موجب لا قطب سالب، بمعنى شنو بغى يقصد؟ بغى يقصد بان هذا سواء نخدموا في هذا لو سونس في هذه المنحه ولا نقلبوا للجهه الاخرى ما كاين حتى شي مشكل، يعني ما كاين حتى شي فرق ما بين هاد لابور وهاد لابور، سواء خدمتي به في هذا لو سونس هذا ولا في لو سونس الاخر ما كاين حتى شي مشكل. نفس الشيء بالنسبه مثلا المكبر الصوت لوت بارلور اللي كنعرفوا كيف ما قلنا عنده قطبين، الى كيقولوا عندي غالبا لو روج نوار، ياك الكحل والاحمر جايين ليه، واخا ندير انا نقطعهم مثلا وعوض الكحل ندير الاحمر وهنا العكس، راه ما يوقع حتى شي حاجه، يعني سواء يخدم في هذا لو سونس سواء يخدم في لو سونس الاخر ما كاين حتى شي مشكل. في هذه الحاله كنقولوا ان لو هوت بارلور او مكبر صوت هو ثنائي قطب غير مستقطب نون بولاريزي، بمعنى لي بورون ديالو ما عندهمش اهميه. لا ليد هذه سي اون ليد، هذه الكونستركتور ديالو قال لي، الكونستركتور ديال هاد لا ليد قال لي او دير هذه هي لا بورن بوزيتيف وهذه هي لا بورن نيجاتيف، الا قلبتهم راه هاد لا ليد ما غاداش تخدم، بمعنى لا ليد سي ان ديبول بولاريزي مستقطب لي بورن ديالو عندهم اهميه. باش ندير معكم ديمونستراسيون، لاحظوا هذه بيل عندها قطب موجب وسالب وهذه ليد عندها جوج ديال لي بورن. الا درتها مثلا في هاد المونتاج هذا لاحظوا ان لا ليد ما خدماتش، ولكن ملي غنقلبها لاحظوا ان لا ليد غتشعل، بمعنى هاد القطبين ديال لا ليد راه عندهم واحد الاهميه ماشي عشوائيا سواء خدمتها هنا سواء خدمتها هنا غتخدم، لا خاصني نحترم لا بولاريتي ديال لا ليد. في الحاله لا ليد سي ان ديبول بولاريزي مستقطب، يعني لي بورون ديالو عندهم اهميه. هادشي اللي كاين فيما يخص لي ديبول، هادو هما اهم معلومات تقريبا اللي كنظن خاصنا نعرفوهم. يعني ان ديبول يقدر يكون اكتيف ولا باسيف، ويقدر يكون بولاريزي ولا نون بولاريزي. غنوريكم ان اوتر كومبوزون، خذوا عليه غير فكره دابا، حنا غير كنهضروا غير على لي ديبول. هذا ان ترانزستور دو بويسونس، لاحظوا انه عنده 3 بورن 1 2 3. في هذه الحاله واش هاد الترانزستور ان ديبول نقدروا نعتبروه ان ديبول الكتريك ولا لا؟
طبيعة الحال لا، لانه ما عندوش جوج ديال لي بورن حسب التعريف اللي عطينا، عنده 3 بورن، اذا هذا ماشي ان ديبول. ان اوتر سيركوي، ان سيركوي انتغري، هادو لي سيركوي اللي كنلقاو عندهم بزاف ديال لي بورن، هذا واش ديبول؟ بطبيعة الحال لا، راه عندهم هادشي 14 بورن تقريبا، اذا هذا اوتوماتيكمون بين ماشي ان ديبول. الشيء اللي كاين، هذو هما المعلومات الاساسيه اللي كنظن خاصكم تعرفوهم فيما يخص لي ديبول. في الحلقه المقبله ان شاء الله، وكذلك نخلف بالوعد ديالي ما نتكلمش على المقاومه الكهربائيه، ولكن كونوا على يقين انني انا عارف اشنو كندير، وعارف بان هذه المعلومات خاصنا نعرفوهم قبل ما نتكلموا على المقاومه الكهربائيه، وقبل ما نبداو نكملوا المسيره ديالنا ان شاء الله. اذا هاد المعلومات هادو كاملين عرفناهم، راه بطبيعه الحال غيساعدونا في الفهم ديال المقاومه الكهربائيه. ماشي منهم نقول لك لا ريزيستانس الكتريك سي ان ديبول الكتريك، ما غاديش تقول ياسين شنو هو ديبول الكتريك، لا راه شرحناه في الحلقه السابقه. دونك ان شاء الله الا بقينا حيين في الحلقه المقبله غادي نتكلموا على لو مونتاج سيري et le montage parallèle، le montage en série et le montage en parallèle، التركيب على التوالي والتركيب على التوازي ديال هاد لي ديبول. الا كانوا عندي جوج ديال لي ديبول ولا اكثر، كاين جوج امكانيات نركبهم، سواء على التوالي وسواء على التوازي. هادشي ان شاء الله غنشوفوه في الحلقه المقبله. انا ما كنبغيش نطول الحلقه لان كيوقعوا لي مشاكل في المونتاج، وبطبيعه الحال ملي كنبغي تيليشارجي الفيديو في يوتيوب ما داكشي كيدير ليا وقت، ربما يوقعوا لي مشاكل. داكشي علاش غنوقفوا الحلقه عند هذا الحد. وباش نختم، القدس كانت وستبقى عاصمة فلسطين حتى يرث الله الأرض ومن عليها.